واجعل قلوبنا تطمئن عند ذكرك، واجعل قلوبنا تنشرح عند ذكرك، واجعل قلوبنا تحن إلى ذكرك، واجعل قلوبنا تشتغل بذكرك، واجعل قلوبنا مصروفة إلى ذكرك، واجعل شغلنا الشاغل إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اللهم اجعل كلامنا من أجلك، واجعل صمتنا من أجلك، واجعل قيامنا من أجلك، واجعل قعودنا من أجلك، واجعل حياتنا من أجلك، واجعل مماتنا من أجلك. اللهم خذنا منا إليك، اللهم خذنا منا إليك، واشغلنا بك عمن سواك، لا تجعل لأحد غيرك فينا نصيبا. اللهم اجعلنا خالصين لك، مخلصين لك، مخلصين لك، نحب بحبك من أحببت، ونعادي بعداوتك من عاديت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجمعنا في الدنيا مع الذاكرين، اللهم واقبضنا إليك مع الذاكرين، واحشرنا يوم القيامة مع الذاكرين، وأدخلنا الجنة مع الذاكرين. اللهم اجعل ذكرك أحب الأشياء إلينا، اللهم اجعل ذكرك أحب إلينا من الماء البارد على الظمأ. اللهم اجعلنا لك ذكارين، اجعلنا لك شكارين، اجعلنا لك مطواعين، اجعلنا لك رهابين، اجعلنا إليك منيبين، لك مخبتين. أعنا على دوام ذكرك، أعنا على دوام ذكرك، اجعلنا من الذين يذكرون الله ذكرا كثيرا، اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. اللهم اجعل ذكرك أحب إلينا من كل شيء، اللهم اجعلنا مشغولين بحضرتك، ووجه قلوبنا إلى محبتك، ونعوذ بك أن نحجب عن جنابك، ونعوذ بك من أن تضرب على قلوبنا الغفلة، ونعوذ بك من أن تضرب على قلوبنا القسوة، ونعوذ بك من الران، ونعوذ بك من الطبع، ونعوذ بك من الختم، ونعوذ بك من مرض القلب. اللهم ارزقنا قلوبا بك مطمئنة، تؤمن بلقائك، وتقنع بعطائك، وترضى بقضائك. اللهم ارزقنا قلوبا سليمة نلقاك بها يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا رب قلبا سليما، يا رب قلبا سليما، يا رب قلبا سليما. نعوذ بك من قلب ينشغل بالأحقاد، نعوذ بك من قلب ينشغل بالبغضاء، نعوذ بك من قلب يشتغل بالرياء، نعوذ بك من قلب يشتغل بالنفاق، نعوذ بك من قلب ينشغل بغيرك. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي.